يلا السلام عليكم، سلام البنات، صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. مساء الخير عليكم. اليوم جينا نكملوا نوصلوا ان شاء الله في الاطباق تاع رمضان. اليوم راح ندير معكم ان شاء الله قاضي وجماعته. على بالي بلي تعرفوا بلي طبق تقليدي. يلا اليوم نديروه نوجدوه رمضان ان شاء الله. يلا البنات، نروحو نديرو زيت، نديرو الزيت ونزيدو السمن bien sûr. لازم الاطباق تاعنا التقليدية ما تخلاش من السمن. voilà، نخلوه يسخن شوية. نديرو الطريفات تاع الدجاج تاعنا. voilà، ديروا حسب افراد العائلة واش عندكم. voilà، نخلو الدجاج تاعنا حتى يعطينا واحد التحميره كما العادة. الدجاج تاعنا كيفاش تحمر، نحمروا لنا المساوات تاع الدجاج تاعنا. نروحو نديرو البصل، نديرو البصيله. البصله تاعنا تذوب مليح. تحماس البنات. يلا البنات، نروحو نديرو les épices اللي هو نفوتو الملح، السلطان القديره، ملح. ها واش فيه البنات؟ ملح، فلفل كحل. voilà، العويد تاع القرفه. قلبي، voilà، زيدي قلبي. شوفوا، تحبوا تزيدوا القرفه غبرة، انا ما نحبش parce que نستكفى بهذا، هاد العويد يكفيني. نزيدو نخلوها شوية. voilà، نروحو دوك البنات نمرقو الطاجين تاعنا. بسم الله. بالماء سخون ومرة واحدة. voilà، بسم الله، ونغطيو عليه. البنات، درنا شوية تاع السمن باش نعجنوه. واش نروح نديرو؟ نفوتو في الملح. واش درنا ليه نديرو هنا الملح، الفلفل الكحل، دهلي الريح الفلفل الكحل، شوية تاع القرفه، نديرو رشيشه تاع معدنوس. عطيني حويجه ندير فيها les boules. voilà البنات، عجنوهم مليح ستار. voilà، بعد ما عجنتو مليح نروحو نديروه هكذا كويرات، ماشي كبار وماشي صغار. voilà، كما تقدروا البنات ديروه غير بالدجاج. هذو انا زدتو زيادة بركة، تقدروا ديروه بالدجاج، يعني كما نقولوا حنا الفريش ديالو دجاج، وما ديروش هذا، ديروه غير الدجاج برك. ولا ديروا الكويرات بال blanc de poulet، ولادكم كيحبوا ياكلوا، يعني تعوضوا هذا اللحم بال blanc de poulet. المهم كل قدير وقدروا. voilà، واش قدرتي ديري، اللي هو القاضي وجماعته. طبق تقليدي يا حسراه. عندنا الاطباق التقليدية عندنا، بصح شغل هملناهم بزاف، نسيناهم. normalement ما نساوهمش. سمعتوا البنات؟ الاطباق تاعنا ما نهملوهمش. يعني كما يقول الواحد، يقول المثل، قال لك الجديد حبوه، القديم لا تفرط فيه. يلا البنات، نروحوا نشوفوا الدجاج تاعنا طاب. واش نديرو؟ نروحو نديرو دوك الكويرات تاع la viande hachée اللي درنا تاع الكفته. Voilà، شوفوا الطاجين تاعنا هاو شرب. Voilà، بسم الله. البنات، بعد ما طاب داك، نحي داك العويد تاع القرفه، bien sûr ما نخليش. Voilà، نروحو نكملو جماعه الطاجين اللي هما حبيبات تاع البيض. Voilà، نديرو نوسعو هكذا ونفرغو، نزيدو حبه ثانيه. البيض نديرو على حساب افراد العائله، حنا رانا في ثلاثه، نديرو ثلاثه. نزيد ندير هنا حفيره، نزيد الحبه الثانيه، نروح هنا ثاني ندير حفيره، نزيد الحبه الثالثه. رانا ثلاثه، نديرو ثلاث بيضات ولا ثلاث عظيمات ولا ثلاثه تاع ولاد الدجاج. بسم الله. Voilà، هي الحفيره هنايا. الله، voilà، الطاجين تاعنا يكون نديرو له شيشه تاع الملح. كل حبيبه بيض ندير لها شيشه، ماشي بزاف. نزيدو هنايا، نزيدو هنايا، نزيدو تشيشه تاع الفلفل الكحل. Voilà، voilà، هذا هو. بلا ما نقول لكم. Voilà، نروحو نخلخلو شويه طاجين البنات باش ما نخربش فيه، نخلخلو برك شويه هكذا. Voilà، نغطيه ونخلي العظيمات هذوك يطيبوا. يلا البنات، شوفوا، voilà، الطاجين تاعنا طاب، نطفيو عليه وها حضر. يلا بسم الله. Hop là، هاوليك البنات راهي voilà، ها الطبق تاعنا جاهز البنات، وشهية طيبة. جربوه في هذا رمضان. يلا البنات، نسقيو شويه تاع. البنات جربوها، جربوها. انا قلت لكم اللي ما ديرش الكفته دير ال poulet haché كيف كيف. تحبي ديري غير الدجاج وديري العظمات على حسب افراد العائله، يعني البيض ديري على حسب افراد العائله. Voilà، اللحم هذا اختياري، يعني la viande hachée هذه اختياريه. Bon، نروحو نديرو هذاك الطريف تاع الدجاج. Voilà، طاب. الله الله، بسم الله. نرفدو هذيك البيضه البنات، راهم شهيه. لا من البريقه راهي، الله يبارك. Voilà، تخصني عصيره تاع القارص، معدنوس، تاع المعدنوس. Voilà البنات، يلا هاوليك القاضي وجمعته، هاو القاضي وهاي جمعته. شهيتكم في الجنة البنات، وجربوه. طبق تقليدي عريق، ما كاينش كيفاش ننساو الاطباق التقليديه. جربوه البنات واعطوني رايكم، خلوا لي تعليق. يلا هي من عاش.